الفامي بيان صباح الخير صباح النور. فقنا الصباح هذا فقنا شويه بكري حيت عندنا عاوتاني ميتقدا اليوم. صافي دابا شهرين واحد شويه اكثر من شهرين باش تبليسيت في التشيست ديالي. دونك يديني نسيت اخويا نسيت كاع فين ضرني التشيست ديالي. دونك هي يديا كنهزها عادي كنحركها كي شفتو في انستغرام. وليت تنرجع للترينينغ وليت تنرجع شويه بشويه. واليوم عاوتاني غادي تكون عندي حصه غادي نديكم معايا نوريكم كيفاش كنتريني وغنقول لكم كيفاش واحد خصو يتريني باش يبدا تدريجيا. داكور سا سير غير انك ترجعني شهرين من بعد ما ترينيتش بغيت نعرف شحال طيحت. غنوريكم واحد الفيزيك اللي كنت فيه دابا شهرين. واحد السيمانه قبل ما نتبليسا كنت عطيتكم ديجا التصويره في واحد الفلوق وكنت حطيتها لكم في انستغرام. دونك الفيزيك صافا 120 كيلو متر 88. هاد الفيزيك اللي كنت وصلت ليه داز غير سيمانه. دونك هذيك السيمانه اللي دازت من بعد ما كنتش زدت فيها بزاف. دونك نقولوا نمشيو على عين اعتبار كنا في 120 كيلو وغادي نشوفوا من بعد شهرين شحال من كيلو طيحنا وفيزيك ابديت ديالنا. قبل ما نديكم معايا غادي نطلب لكم حاجه واحده. الناس اللي كيبغيو يتابوناو قبل ما تسالي لا فيديو يتابوناو وما تنساش تورك على الجرس باش ما تخرج فيديو توصلك نوتيفيكاسيون و بتي بوز بلو الا عجبتك لا فيديو. خليت لكم انستغرام قبل باش تتبعوا لي زونطرينمون وتتبعوا واحد الفيديوهات ضحك تنديرهم بعض المرات وجدت بزاف ديال لي فيديو ضحك غنحطهم في انستغرام تاعهم. حنا وصلنا للكيني ومع من تلاقينا عند الكيني تلاقينا مع غودزيلا معنا يسرا. يسرا تشوف كاميرا كتهبط. شوف الا بغيتو رونديفو راه يسرا اللي كتعطي رونديفو. الا ما بغاتش تعطيكم رونديفو ما تعطيكمش رونديفو. انا اش دير ليا تعطيني رونديفو مع 12 ونص باش نجي نتريني مع 12 ونص وانا غنفطر حتى 7 ونص باش كيموت باش نموت. راه كتلاقينا بجوج كتلاقينا بجوج ما تعطيني رونديفو تعطي رونديفو تنجيو انا وهي مواتين وحده ونص مع 12 ونص. ولكن كنخرج شحفان كنقلب واش كيموت ولا لا. صافي تجي عندي تقول لي خصك شي قاعد الماء ولا تعرف يكون عندك شهاده ما تعرف وفي السكر كلشي ولا فيه سكر في رمضان. راه كيدخل رمضان كلشي ولا فيه سكر مريض في السكر. هانيتو جينا نداويو التشيست مع حمزه كاين غنشوفو واش غنديرو. يا غنديرو التشيست يا غنديرو الكابي. انا وليت بيس ديطاشي عندي كلشي كامل مشاكل. هذا تا هو مسكين عنده البواني الكابي والظهر والبواني. دابا ديكلاريتي غير البواني عند سعد عند حمزه مازال ما ديكلاريتيش شي لاخر. غادي نحاولوا نداويو الدراري. كيف قلت لكم اللي كاين راه مهم. تشوف اي واحد كيتريني ديما خصو سبورتيف اون جينيرال يكون كيتريني مسكولاسيون كيتريني سبور خصو يبدا يمشي عند الكيني. حيت حنا تنعياو ونضلوا نترينيو وما تنجيبوها في راسنا. ان جور لوطر لي زارتيكولاسيون تتبليسا في ان موفمون ولا شي حاجه. دونك داكشي علاش الكيني مهم. انا غنقاد البروبليم ديال التشيست ديك الساعه ندوزو شويه بشويه. بدينا تنقادو شويه الكابي غادي نزيدو نكملو الكابي. البواني قال لي حمزه تنرتاح نسالي الراحه فاش نبدا نرجع لونطرينمون وحسيت بيه بدا كينوض ليا عند ديك الساعه نقدروا نتريتيو سوا. شنو الموفمون اللي كيديكلونشي لك هاد البروميير موفمون اللي كنت كدور ليه البواني بحال هكا ملي كندوزو فيغ ترانسفيرسيون لا سوبيناسيون من هنا لهنا. هاد النهار الاول كانت لقات لك لابار باش نضيع البواني وكنت درت هذاك ليكزيرسيس جو بونس داك ارنولد. اوكي وراه فايقش كان كيدير كان كيكمل كيلصق لك يديك راه والد راه هذاك راه فايق. لا ماشي هو لا قال لقات لي لابار تحت لابار سمعت بحال هكا فوالا كنت باغي في 90 كيلو وها باغي نهزها بوحدي كي درت ديك ها وزلقات لي من هاد اليد طاحت لي على هنايا شفت غبي انا كان هناك ولا كان احمر تما فين ناضت عليا. هذا هو الميكانيزم اللي زاد كريا لا لي زونجام. ايوا الله يجيب الشفاء يا المعطوب. ما كيجيش معاك الصواب نجح. عطي لا على حساب على حساب عطي كتحس كنحس بحال باش تعبت جد وبحال انت تي كونتراكت لي ميسكل ديالك. هذا راه اذا ما عطاتكش الرونديفو ماشي هي. بونجور كاميرا. لا زيدو والله احسن شحال تما وهادي 8 انا لافون برا عطيت حمزه 30 عطيت 30 شحال 30 ساعه تحياتي حتى عرفتي باش تستيمولي هاد لافون شحال خصك طلع هكا حمزه طلع مزيان يا حمزه فرجني فيه صلاة ما تخافش اصاحبي انت كامل اصاحبي وانت تبكي شحال تما 22 زيد
زيدوا مازال شو صبع مسكين كيترعد. زيد هاني تبارك الله جودزيلا كتهز 120 وخايف من داكشي. دابا سكي شنو قال لي بيزار سكو انك كيشوف يديك كتحرك وهو ما كيحرك. هانتوما الدراري معايا حمزه هو اللي كيداوي فيا، هو اللي غيخليني انني نرجع تقريبا ان شاء الله قريب وبقوه. ابا حمزه دونك بالنسبه للغوتور اللي كنتي قلتي لي كيفاش غادي تقول لهم دابا حتى هما كيفاش غادي ندوزو لي زيتاب باش نرجعوا ان شاء الله شويه بشويه وما نغيسكيش عشان نوفل بليسيور. لو غوتور واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف كما كنعرفوا، وحتى هي كتقدر في الروتور ديالنا كتقدر تعاود توقع اون غيسيدك عاود دير تعاود من الزيرو كلشي. اللي حتى هي عندها واحد البرنامج ديالها، عندها واحد لو بروتوكول اللي حتى هو خصو يتحترم بواحد لي ميزور اللي زرب تعطل شويه بشويه. بدينا في الاول كما شفنا في لا فيديو اللي قبل ان بدينا بلي زيلاستيك، بدينا مانيوال افيك الالكترو. دابا دخلنا في واحد لا فاز ديال الغوتور الميادين. دونك اول ايطاب خصنا نبداو بها سكو ان كنبداو نلعبوا اون ديشارج، يعني كنلعبوا خاويين داكور. دونك هادي باش بدينا في الاول مور لي زيلاستيك بدينا كنلعبوا بون باغ خاويه بديزالتير ديال 2 الكيلو 3 الكيلو. بالنسبه لك انت راه خاوي، يعني بحال كتلعب كدوز من 60 كيلو عطي 60 عطي ديال 2 كيلو صافي يعني فهمتي ماشي حتى 2% ولا 3%. دابا بدينا اول سيمانه بدينا هنا في لو سونتر قلتي بدينا ب 10% داكور. دابا دوزنا لا سيمين ديرنيير ان خدمنا ب 20% ديال لا ريزيستونس ماك ديال لا شارج ماكسيمال. كتشوف انت شحال كتهز لو ماكس ديالك وكتحسب وكدير 20%. دابا هاد السيمانه الحمد لله راه حنا في 30% من لا شارج ماكسيمال، وراه الامور غادا مزيان. وغدا ان شاء الله غادي نديروا لك وغرافي دو كونترول ونشوفوا الامور فين واصله. هذيك كاين. ولا عرفتي الدراري البارح خدمت الظهر خدمت غير 30%. مولف كنهزو مولف كنهز 100 ولا مع 120 مع هذا الحلوف هذا اللي هنا. البارح خدمت غير ب 30. خدمت فيرتيكال اوريزونتال خدمت ب 30 كيلو. والله الا في واحد الكوروت بحال ما عمرني ما ترينيش مي صافي دو بيان. فهمتي المورال صافي دو بيان. تنرجعوا شويه بشويه تنحس بالميوسكل كان كيسحب لي الميوسكل مشى الساعه باقي شويه. المهم واش مشى ما مشاش غادي غنشوفوه في الاخر ديال الفيديو. كيف قال لكم حمزه غدا عندي رونديفو مع الطبيب غادي نمشي باش نعاود ندير ليكوغرافي هنايا باش نشوف واش باقي عندي شويه ديال الدم، واش ديك الخويه واش باقا فيها 4 سنتيم ولا صغارات. هادشي كامل غادي نشوفوه باش نعاودو نعرفوا الخدمه اللي نديرو من بعد. عرفتيني دابا تنديرو الكترو ستيمولاسيون غنعاودو نحركو واحد شويه صدر ومن بعد عاد غندوزو للكابين ان شاء الله. داري حمزه ما كيحشمش خلي لي هاد اللعيبه غنطلع بيسونس ماكس. داري بغيت نبرا شحال انا 35 غنطلعها بشحال ما طلعتها. البلوز امبورطون هو نبرا. لا خويا كيضحك. ايوا خويا بغيت نبرا. بالنسبه للكبر عندي دونك لا طوندون بدا كيعيا لي شي شويه حتى عديت على الفخاد. ملي كنت مريح ما كنتش كنتريني كنت ديما تنخدم الفخاد. دونك الطوندون عندي بدا كيعيا لي شي شويه. دونك هاد لا ماشين هادي بحال قلتي كتجرح الطوندون واحد شويه. دابا نتوما سمعتوا غير الصوت، غير من الصوت غادي تعرفوا واش كيدير بحال شي مطرقه. اون فيت داك الطوندون دابا غادي يبدا يتجرح شويه بشويه حتى غادي داوى راسو. هي هذيك اصاحبي مطرقه هادي. المهم فهمتوا. دونك دابا الطوندون عندي هنا وعندي مشكل حتى في الرجل الاخرى باسكو عياو شي شويه. دونك غادي نداويه حتى هو. مرحبا خويا الله يحفظك ليا. الله يخليك. لا انت صافا بديتي عاوتاني صافا. غادي نمشيو نترينيو ما غاديش نكذب عليكم. بون اليوم شويه تعطلت 4:30 دابا. مولف كنتريني شويه قبل علاش حيت ما بغيتش نطيح في ديك لاصال عامه. راكم ما فهمتش انا المغرب كامل متفق بانه 6 خصو يمشي يتريني. بون بالنسبه لي صال كيزدو مع 7 باساج فيتنس كتسد مع 7. دونك كتمشي مع 6 تلقى كلشي كيتريني مسل 7. انا وليت نفضل نمشي شويه قبل واخا غادي نتسخسخ. حنا الدراري نبدلو ودابا غنمشيو نترينيو. دونك اليوم شنو غادي نخدموا لي برا بيسيبس تريسيبس. غادي نحاول نمشي على 3 ديال ليزيكزارسيس. غنخدم 3 ديال ليزيكزارسيس. غادي نبدا ديما كنبدا باش كنبدا بالتريسيبس.
من بعد عاد كندير البيسابس. علاش؟ حيت الا بديت بالبيسابس من بعد ما تنقدرش نطونجي يديا كامله، حيت ديك الساعه البيسابس كيكون كونجيسيوني. دونك الا بغيتو تاخذوا معايا نصيحه ديما بداو بالتريسابس عاد تساليو بالبيسابس. هذه الحاجه الاولى. ثاني حاجه غادي نخدم ترافاي اكسونتريك. يعني شنو؟ يعني غادي نكونترولي لا فاز ديال الهبطه. باغ اكزومبل فاش غنكون كنكونتراكتي البيسابس، فاش غادي نكون كنرجع يديا كنهبط يديا، هذيك هي لا فاز اللي غادي نكونترولي. غادي نهبط بشويه. علاش؟ هاد لا ميثود دو ترافاي هي اللي كتخلي انا ترونفورسي الطوندون ديالك. انا كيف عارفين عندي طوندون ديجا انا مبليسي، دونك سا بالسدا ولا باي حاجه لو ترافاي اللي كندير دابا باش نغونفورسي لي طوندون ديال الجسم كامل. دونك اي سيونس اي ورك اوت درت كنحاول نكونسونطري ديما على فاز اكسونتريك، نهبط بشويه، تقول ما كنتقلش بزاف. هاد السيمانه خدام 30% ديال الشارج اللي كنهز، وكنفوكاليزي على الهبطه باش ديك الساعه نغونفورسي الطوندون ديالي ونتفادى اي ريسك دو بليسيور باراسول ان شاء الله. هادشي اللي كنديرو دابا سواء من ناحيه الطبيب ولا سواء من ناحيه لونطرينمون، هادشي كامل خصو يخلينا اننا ما نعاودوش نطيحوا في هذا المشكل وما نعاودوش نتبليساو، نتفاداو اي ريسك دو بليسيور. داكشي علاش دابا كنخدم بحال هكا وغادي نحاول كونترولي لا فاز. هادشي غادي نوريكم في هذا الورك اوت ديال اليوم. غادي نديرو السيونس ديال لي بغا وغادي نوريكم كيفاش واحد خصو يخدم. Bitch, why you playing with my check? Know I've been a player, I collect. Yes, sir. Bitch, why you playing with my check? Know I've been a player, I collect. Bitch, why you playing with my check? Bitch, why you playing with my check? Know I've been a player, I collect. Bitch, why you playing with my check? Why you playing with my motherfucking check though? This time you wannabes gotta let go. I'm the real deal, booming like Metro. You saying I won't make it, let's bet, bro. I'm talking 100, 200 G's. Give me a deal, I bet it all on me. I am the truth, Sean Connery. I got the keys all in my jeans. Y'all know I ain't playing since about a year ago. Looking at the competition, who's that motherfucker though? سيدنا لاسونس ديالنا مشيت على قلت لكم تنبدا التريسيبس، بدات التمارين في التريسيبس، بدات التمارين في البيسيبس، كنسالي الكارديو، ما كنعيطش بزاف. دابا حنا صايمين مكاينش نمشي بزاف. غادي نمشي على واحد 8 ساعة اون طون نورمال خارج رمضان كندير ساعة لا قسمت على جوج. رمضان ما كلشي تنقسم على جوج. حسبوا لي الكالوري ديالنا في الخد لاسونس. الاوبجيكتيف عندي 150 كالوري، وحاط 150 كالوري. ديك الساعة ساليت في ثلث ساعة ولا قل من ثلث ساعة ما شغليش. المهم 150 كالوري ما شغليش. اجي قبل ما ننسى باش نعرف شنو كيتفرج بعدا تغوص لا فيديو وما حد يموتش يقعد معايا، ديروا لي في الاسباس كومونتير شوف بعدا شنو كيتفرج في نص لا فيديو. تلقاو في الاخر لا فيديو باش تشوفوا شنو كيتفرج في الاخر لا فيديو. بون غنحسبوا واحد الساعة المكانة واحد 500 كالوري. الحمد لله بصحة وراحة صحتنا. دونك ساعة المكانة 500 كالوري ما بيهاش، داخلة فيها الميسكلاسيون داخل فيها الكارديو. 6.5 hours later. اجي الدري ما حنا مازال ما فطرنا والمعده باقا شويه خاويه. اجي نتعبروا نشوفوا البوال اللي وصلنا فيه شحال. فوالا دونك كانت فينا 120.6 دونك 109.7 دونك 11 كيلو تقريبا 11 كيلو. حنا دخلنا دوشنا جبنا نيشان مع فطور. دونك بالنسبه للفطور شنو غناخذ دابا؟ عندي هنا 150 غرام ديال الرز وعندي 230 غرام ديال لا داند مطحونه. بالنسبه للخضره دونك تندير هنا شويه ديال المطيشه صلاد معوكين راكم عارفين المطيشه بصله فلفله شويه زيت العود والبزار. وباش ندوز بعصير الليمون. بون هذا كيف كيبان لكم غير من اللون هذا ماشي عصير الليمون ديال الدار. انا كنصحكم ديما خذوا عصير الليمون ديال الدار. انا غير ما بقاش عندي الليمون ومحتاج شويه ديال الفيتامينات دونك غناخذ هذا. وغادي نزيد نيت مازال اون بارلون دو فيتامينات ملتي فيتامين دونك غناخذ ملتي فيتامين. بالنسبه لعصير الليمون تفاداو داكشي ديال الزنقه شابع سكر في غير سكر حتى الفيتامين فيتامين سي محال واش فيه فهمتي. دونك تفاداو داكشي ديال الزنقه. عصير الليمون خذوا عصير الليمون تومه خذوا الليمون تومه وعصروه وشربوا. فوالا دونك هذا هو الفطور ديالي. تناكل 4 لي غوبا. عندي غوبا وعندي كولاسيون من بعد وعندي العشاء وتنوض كنصح. فوالا دونك عندي 4 لي غوبا. هادشي كامل درتو لكم في واحد البوست انستغرام دونك سيروا شوفوا واحد ميني فلوغ فيه دقيقه ونص حطيتو في انستغرام فيه كلشي كيبان لكم لي غوبا ديال رمضان كامل. سيروا شوفوا. فوالا غناكلوا نهضموا شويه ونشوفوا علاش طيحنا هاد البوال. اول حاجه باش نعرف شكون كيتفرج حتى تقريبا لا فان لا فيديو غنخلي لكم واحد الايموتيكون هنا بغيتكم تكتبوا لي في ليسباس كومونتير باش نعرف شكون كيتفرج لاخر لا فيديو. دونك غادي ندخلوا دابا في الفيف ديال السوجي علاش هاد 11 كيلو كيفاش داز باش نطيح هاد 11 كيلو. 11 كيلو راه بزاف داكور ولكن اول حاجه خصكم تعرفوا سيكو انا في لاصيش. انا دابا جالس كنقص الكارديو
الكابز تدريجيا وكنزيد في الكادو تدريجيا. اون طون نورمال واخا نكون في لاصيش ما غاديش نطيح هاد الكيلوات كاملين. دونك شنو الدوزيام فاكتور اللي خلاني نطيح اوطون دو كيلو؟ هو رمضان. علاش؟ رمضان سيغ تطيح واحد شويه ديال الميسك ولكن تطيح اكثر ديال الماء، تخوي الميسك ديالك من الماء، تكون نهار كامل ديزيدراتي دونك الميسك ديالك كيخوى من الماء. troisième ريزون صافي دابا شهرين باش ما قصتش الفوق ديال الجسم، راكم عارفين راه بزاف لعبات، شهرين باش ما خدمت حتى ميسك الفوق. دونك ا مومون دوني الميسك ديالك راه كينعس وكيطيح شويه ديال الميسك. دونك هذه نتفاهموا عليها من دابا، راه طاح لي شويه ديال الميسك، ما غاديش نكذبوا على ريوسنا. دونك غادي نخليكم مع هاد التصويره باش تشوفوا الفيزيك اللي كنت فيه كيف قلت لكم في اول فيديو السيمانه قبل الاصابه. دونك في هاد الفيزيك كنت 120.7 كيلو، داز سيمانه من بعد هي فاش طرات الاصابه في جهه الصدر ديالي، وسيمانه من بعد. دونك ها هي التصويره اللي خديت سيمانه من بعد فاش كنت مازال الاصابه، تشوفوا اليد باقا زرقاء. دونك هنا طيحت ديجا 5 كيلو في 2 سيمانات. دونك 5 كيلو شويه ديال الكتله العضليه مشات ولكن ماشي بزاف. خلينا لا ديت ديالنا لي زونطريمون ما كنترينيوش ولكن المورال كان باقي ولي زونطريمون باقي. دونك غنخليكم مع التصويره دي باش تشوفوا عاوتاني الفيزيك ابديت شهرين من بعد الاصابه فاش ما كنتش كاع كنخدم الفوق، كنت كنخدم غير تحت. تشوفوا بان رجلين باقي واحد شويه شادين الحمد لله، ولكن توسكي الفوق نسيناه شي شويه ما حقصناش. دونك بدينا تنضيعوا في شويه ديال الكتله العضليه. ولكن شوفوا الدراري ماشي مشكل، هادشي كامل غنرجعوا من هادشي كامل. انا فرانشمون ما بقاش فيه الحال، ما طاح لي لا مورال لا والو. علاش؟ باسكو هاد لا بيريود هادي، هاد الشهرين اللي ارتحيت فيها ما عمرني في حياتي ما جلست شهرين اوف. دونك هاد لا بيريود شهرين وانا جالس مزيان، لي زارتيكولاسيون ديالي، السيستيم نيرفو ديالي، الطوندون كلشي ارتاح، كلشي ارتاح. ان شاء الله غنرجعوا محسن كيف كنا. ثقوا بيا الدراري، راه شي حاجه اللي ما غاديش تفهموها، شي ترانسفورماسيون ما غاديش تفهموها. موتيفي بلوس كو جامي، وان شاء الله غادي نديرو شي حاجه زوينه. شكرا انك تبعتي لا فيديو حتى لهنا. غادي نخليكم ما تنساش اللي ما تابوناش في الاول لا فيديو يتابونا دابا، واللي ما داش بوز بلو يديرو دابا. ونقول لكم ا تري بيتون ان شاء الله بوان نوفو فلوق.